أسأل الله سبحانه وتعالى أن يفرج في هذه الساعة عن كل مهموم، وأن يفرج عن كل مكروب، وأن يرزق كل من أراد من ربه أمرا دعاه فيه، وأن يعطيه حتى يدهشه. اللهم وفق الرجال. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يفرج في هذه الساعة عن كل مهموم، وأن يفرج عن كل مكروب، وأن يرزق كل من أراد من ربه أمرا دعاه فيه، وأن يعطيه حتى يدهشه. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يفرج في هذه الساعة عن كل مهموم، وأن يفرج عن كل مكروب، وأن يرزق كل من أراد من ربه أمرا دعاه فيه، وأن يعطيه حتى يدهشه. اللهم وفق الرجال.